السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى العائلة تكون كاملة بخير وعلى خير وبصحة جيدة. المتتبعين الزوينين والمتتبعات الزوينات، كنتمناكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم هادو علاقات ديال الحولي فين كيعلقوا الحولي في عيد الكبير. واحد العمارة فيها 6 ديال البارتمات، كل بارتما بالعلاق ديالها ديال الحولي. كنتمنى الاخوان والاخوات دعم هاد القناة، ما تنساوناش من البصمات و les commentaires فضلا وليس امرا. انا دابا غادي نسوديهم، درت ليهم les caches ديالهم ودرت ليهم ال frein القدام باش ما تخرجش القنبه، ودابا غنسودي لهم les platines ديالهم باش غيلصقوا في الحيط. خليكم معايا حتى الاخير فضلا وليس امرا. هذا soudeur argot، الا كتسمعوا بال soudeur ديال ال argot هو هذا باش كنخدم. شكرا للاخوان والاخوات، وكنتمنى الاخوان والاخوات تفاعلوا بعضياتكم، كونوا صادقين مع بعضياتكم، لان الانسان الا كان صادق وكيشوف لواحد القناة بصدق، راه ربي سبحانه وتعالى كيجيب ليه اللي غيشوف ليه حتى هو الفيديوهات ديالو بصدق. انما باش ديروا البصمة مثلا وال commentaire وتخليو وتشوفوا واحد نص دقيقة ولا دقيقة، في الصراحة كتضروا القناة ديالكم والقناة الاخرى اللي كتشوفوا لها الفيديو. من الاحسن تكون المشاهدة بصدق، ما تدخلش لواحد الفيديو ولا ما تدخليش لواحد الفيديو حتى يكون الوقت عندك، يكون الوقت مناسب ودوزي فيها مثلا واحد الفيديوهات. حيت كيبانوا ليا بعض خصوصا بعض الاخوات كيدوروا في الحفلات نهار كامل، وكنلقى البصمة ديالهم و les commentaires عندي في الفيديو، كنقول كيفاش هادو كنشوفهم في الحفل نهار كامل وخلاو ليا انا بصمة و commentaire، واش انا شافوا ليا زعما؟ وفاش كنجي نشوف وكنتاكد كنلقاهم ما شافوش ليا، داروا غير البصمة وال commentaire. وانا ما كنبغيش نهرس راه فيا، ما ندخلش انا بالحسابات وندير غير نقرات للقناة ونهرسها، ولكن حشومه. حنا بغينا نتعاونوا بعضياتنا وبغينا غير الخير لبعضياتنا باش تعرفوا هذه المسالة. اما بالنسبة لي انا ما عنديش مشكل في القناة. انا هاد القناة هادي دايرها كنشوف بها، كنتوانس بها مع العائلة ديالي ومع خوتي ومع خواتاتي. الحمد لله هاد اليوتيوب هذا عرفنا على ناس زوينة، كنحمد الله وكنشكروه. الانسان هو اللي يكون صادق في الصراحة وكيشوف الخوتو وخواتاتو بصدق. انا دابا الا ما كانش عندي الوقت راه ما نشوفش لشي واحد. علاش؟ حيت ما نديرش ليه النقاره مثلا ولا ندير ليه بصمة و commentaire. خاصني الا غنشوف ليه خصو يكون عندي الوقت باش يمكن ليا نشوف ليه الفيديو كامل. وكنشوف دابا اغلبية ديال الناس كندخل لشي قنوات وشي فيديوهات كنلقاهم كاع الفيديوهات معلقين فيهم، مخلين فيهم تعليق كاع الفيديوهات. كنقول كيفاش هاد الناس هادو خلاو كاع الفيديوهات كيخليو فيهم تعليق وهما ضالين في اللايفات نهار كامل والليل كامل؟ راه ما يمكنش، راه ما يمكنش الانسان غيتفلى على راسو غيتفلى على واحد اخر. دابا كيصحاب لهم هما راه كيضروا غير هذيك القناة مثلا، راه صافي راه مولاها ما غيعيقش. لا، راه كتضروا حتى القناة ديالكم. راه انا الا غادي ندخل لواحد القناة وما غنشوفش فيها الفيديو كامل راه ضريت القناة ديالي. يعني الا دخلت خاصني نكمل الفيديو. كونوا صادقين مع بعضياتكم، الله يرحم لكم الوالدين. راه ما كاين والو في هاد الدنيا، راه اليوتيوب الانسان الا غيطلع بصدق. هذا هو كلام الحق. انا هاكا انا كنهضر قاصح. واللي قبل الهضرة ديالي مرحبا، واللي ما قبلهاش مرحبا، ما عندي ما نقول له. ها هو ال soudeur، هذا هو ال soudeur argon. دابا هاد ال soudeur هذاك وما كانش غادي يتدرج في الحيط على بريتو غيولي يبري، وما غيبانش لك ال soudeur واش مسودي ولا لا. من بعد في الاخير غادي نبولي ليهم الريوس ديال البوشونات باش يوليو حتى هما بريو، حيت يلاه مسوديين وداير لهم واحد ال produit كنقولوا ليه décapant. هو ال décapant ديال l'inox، ماشي ال décapant ديال شي السيارات ولا ديال شي حاجة، ديال l'inox. وال soudeur ديال الارغو راه ليزر، هو ماشي soudeur عادي، ما كيطير لا تشاج لا حتى شي حاجة، هو soudeur laser. كنتمنى الاخوان والاخوات خليكم مع الفيديو حتى الاخير فضلا وليس امرا، وما تنساوناش من البصمات و les commentaires ال partage. راه اللي دار ليا ال partage راه كنرد ليه، واللي ما دارش ليا ال partage هو حر في راسو، ما عندنا ما نقولوا ليه وما عندنا ما نديروا ليه. يعني الانسان الا دار لك ال partage راه كدير ليه ال partage، ما دارش لك ال partage انت راه كتقوم معاه بالواجب وما ديرش ليه ال partage. هادي اخر بياسه سوديت. دابا غادي ندوزو لواحد المرحلة ديال ال finition. ها هو داك، شوفوا هادي كي دايرة، شوفوا دوك الطبيعات اللي فيها بيضين، هذيك راه décapant، هذاك produit ديال l'inox. ها هما كنحط عليهم صبعي. انا دابا غادي نستعمل ال disque ديال ال polissage و la pâte باش يمكن ليا نحيد ليها هذاك البيوضيه اللي فيها. disque polissage، هذيك la pâte هذيك الزرقاء، هذيك مصنوعة بالشحمه ديال الحلوف. وما تنساوش دعم القناة ديال خوكم نبيل برنس. خليكم مع الفيديو حتى الاخير فضلا وليس امرا، وشكرا لكم كاع اللي وصلت لهنا وصل الفيديو الاخير ديالو، انا كنشكرو. ها هي ولات كاملة brillant. دابا من بعد كنمسحوها ب l'essence عادي، وكنديروا لها واحد الغبرة، هذيك الغبرة دايرة بحال الشكل ديال السكر glacé، هي خاصة ب l'inox، كتباع عند موالين السلعة ديال l'inox. من بعد كنمسحوهم بهذيك الغبرة، كيولي كلشي هداكشي brillant. شكرا لكم، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم، وشكرا للاخوان والاخوات كاملين كاع اللي كيتبعوا هاد القناة المتواضعة وكيشاهدوا الفيديوهات بصدق. انا كنشكركم وراكم معروفين، راني كنعرف شكون اللي كيشوف ليا بصدق وشكون اللي ما كيشوفش ليا بصدق. وان شاء الله غادي نركبهم مولاهم دار معايا ان شاء الله نهار السبت ان شاء الله غادي نركبهم. ومن بعد ما غنركبهم غندير لهم واحد الفيديو قصير، واحد الشورت، وغنزلو على القناة وغتشوفوهم بما راه راكبين. ان شاء الله الا طول الله العمر. تشوفوهم راكبين عاوتاني في واحد الفيديو قصير، وتعطيوني عاوتاني تخليو ليا commentaire محفز وتقولوا لي الراي ديالكم، حيت انا كيهمني تقولوا لي الراي ديالكم. وكي جاتكم هذا المحتوى، واش نمشي هكا ولا ندير محتوى اخرى؟ فضلا وليس امرا. وشكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا لجميع الاخوان والاخوات اللي كيشاهدوا ليا، ومردوده لكم ان شاء الله بصدق، مردودة لكم ان شاء الله. والله يسهل على كل واحد ويسهل على جميع امه محمد، ونتمنى لكم غير الخير، التوفيق والنجاح ان شاء الله للجميع يا ربي. وكاع اللي وصل الفيديو حتى لهنا واللي كمل الفيديو كنشكرو بزاف، وما تنساوناش من البصمات و les commentaires.